شنو هي SAP؟ هاد SAP بكل بساطه، انت اخي انس غدا حليتي شركه، عندك des clients، فين ت enregistrer هم انت؟ غدا شركة بصح حقيقة Excel، غتشد Excel تبقى ت enregistrer les clients، les données ديالك. Excel فيه ما فيهش une infinité de lignes، زعما فهمتي، les lignes ديالو راه ماشي بزاف، فهمتي؟ limité. دابا مثلا قلت لك Total، شحال هما، هذا مثال، انا عطيت واحد المثال بسيط مبسط، Total شحال le nombre de clients ديالها؟ الملايين والملايير، je pense كاع مليار، des milliards، فهمتي؟ كلشي كيستعمل الطوموبيل. Donc هي donc SAP c'est un progiciel de gestion intégré، يعني واحد نقدروا نسميو logiciel mais ماشي logiciel، un progiciel de gestion intégré. ها هي باينه، gestion intégrée، il gère كاع les côtés de les entreprises. مثلا كاين واحد SAP، واحد النوع سميتو SAP CO، سميتو SAP CO controlling. هذا module، حيت SAP مفرق بزاف ديال les modules، بزاف ديال les، حيت كل حاجة كت gérer حاجه. انا نشرح لك، مثلا SAP CO controlling، هذا كي gérer les coûts، غير les coûts، غير les coûts، يعني بشحال مقيومه علينا la matière première، بشحال مقيومه، فهمتي؟ تما كتدخل les données. انا transport، دابا باش نقول لك بشحال مقيوم عليك مثلا شي سروال، تقول لي هذا السروال مقيوم عليه ب 25 اورو، 20 اورو باش شريتو، 5 اورو ديال ال transport. Donc تما كيدخلوا les détails ديال le détail ديال كل حاجة شراو، فهمتي؟ وكاين SAP FI finance، كتقدر دير فيه ال comptabilité واللعيبات ديالك. كاين، فهمتي، كاين بزاف. كاين SAP، انا اللي كنت في واحد SAP سميتو financial consolidation. بعجاله، شنو هي la consolidation؟ فاش كتمشي ت investir في Total، كتلقى مثلا l'action ديال Total دايرة 180 درهم. كاين واحد ال processus طويل اللي كنت انا je fais partie من هذا le processus باش نقولوا بان Total l'action ديالها كتساوي 150 درهم ولا شحال. ديك ال valuation ديال l'action كديروا. ولكن voilà une partie من ال processus كنت انا حيت دابا باش نشرح لك اخي انس، واخا انت ماشي financier و j'adore très bien يكون شي واحد ما تيفهمش، ما en fait ما تيفهمش مزيان في ال finance، ونشرح له ويفهم. En fait دابا قلت لك l'action ديال Total، تقول لي دايرة مثلا 150 اورو مثلا، غنسولك واحد السؤال واحد اخر: واش l'action د فرنسا ولا د اوروبا ولا ديالاش؟ تقول لي l'action ديال Total. وباش يعرفوا l'action ديال Total، راه مشاو وجمعوا الارقام ديال المغرب وفرنسا و l'Amérique du Sud و l'Amérique latine وجمعوهم. هاد اللعيبة هادي بالفرونسي كتسمى consolider، consolid اوهم وعطاو ce qu'on appelle par les états financiers. État financier، شنو هو l'état financier ديالك اخي انس؟ عندي في ال compte bancaire chiffre d'affaires ديالي اللي كندخل في العام هو 180 الف درهم. نفس الحاجه، Total عطات chiffre d'affaires consolidé ديال ال groupe كامل، هذا كيتسمى compte de résultat. شنو هو ال résultat ديالك اخي انس هذا العام؟ هذا العام دخلت 180 الف درهم وخسرت 50 الف درهم، يعني ال résultat ديالكم 180 الف درهم ناقص 50 الف درهم هو 130 الف درهم. ماشي بهذه البساطه، mais ال résultat ديال اي شركة هو les produits moins les charges، وكتعطيك واحد الحاجة سميتها compte de résultat، فهمتي؟ عاوتاني كتجي واحد الحاجة سميتها les bilans. ال bilan غتكون فايت سمعتي ال bilan، باش ندير شركة خصني bilan ديال. شنو هو ال bilan؟ هو مثلا bilan ديال شي شخص هو عنده الطوموبيل، en fait ولا ال bilan ديال شي شركة هما les immobilisations ديالها. باش كنقولوا immobilisation؟ الماكن، الكاميوات، ال assets ديالها. Voilà ال assets. وكاين liabilities، les dettes، فهمتي؟ Les dettes ديالها. Donc هي شنو عندها؟ عندها ال assets، عندها ال liabilities. هادشي فين كاينين؟ كاينين في ال bilan. وهاد ال assets وال liabilities هما اللي génér او ليا le chiffre d'affaires. Donc انا donc كاينين ال assets وال liabilities، هادو ال bilan، chiffre d'affaires و les dépenses هادو compte résultat. Donc كاينين deux états financiers، هما كاينين بزاف des états financiers consolidés، mais كاينين هاد les deux principaux états financiers. الاول هو شنو عندك، ما لك وما عليك، les داكشي اللي عندك ولا dettes. والثاني هذاك الشيء اللي عندك ولا dettes اللي عندك كت générer بهم un chiffre d'affaires، مبيعات. و bien sûr المبيعات عندهم des dépenses، ما يمكنش انت تجي تبيع ليا طوموبيل وانت ما خاسر عليها والو. هادو هما اللي كيتسموا les charges. Produits moins charges كيعطيونا compte résultat. ال bilan فيه actif و passif. L'actif هو هما ما املك، وال passif هو les dettes ديالي ببساطه. Donc كنجمعوا ال compte résultat ديال الشركة ديال بوحدها consolidé، bilan consolidé، يعني bilan ديال شركات فرنسا والمانيا وكذا، كتجمع كيعطيوك bilan واحد. Compte résultat ديال فرنسا وكذا كيعطيوك compte résultat واحد، فهمتي؟ Après باش في الاخر كتخرج، فهمتي، كتقدر ت évaluer l'action. D'ailleurs هاد ال métier هذا كيديروه الشركات spécialement pour les investisseurs، spécialement كاينين شركه، حيت واحد الوقيته الشركة فاش كتكبر بزاف كيولي من المفروض عليها انها ديرو، surtout الشركات اللي هنا في فرنسا الكبار، les CAC 40، ال SBF 120، les indices boursiers هادو، CAC 40 وال SBF 120. Donc مفروض عليهم حيت فايتين واحد الرقم، مادام دخلوا اصلا في هاد les indices boursiers الا فايتين، وهادو مفروض عليهم يديروا هاد ce qu'on appelle par la consolidation. هادي اللي كيسميو ديك اللعيبة تاع شي شركة كتكون كبيرة بزاف and you go public، كيسميوها ديك اللعيبة تا كتولي في l'IPO ديالها وكت الرضا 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 الرضا، حيت اصلا الا دخلتي. Ce qu'on appelle, je pense، شفت واحد الدري معروف تبارك الله، عطاء سلامي، شفتو كان كيهضر على le document universel. دابا الا بغيتي investir شي شركه، خصك تدخل بعدا le document universel ديالها، parce que la consolidation elle a pour optique باش ت publier les comptes annuels ديالها au plein public. اي شركة في العالم تدخل تعرف ال chiffre d'affaires ديالها و les actionnaires ديالها كتحطها في le document universel. و bien sûr تما فين كيكونوا les comptes consolidés باش كتعرف انت واش ت investir ولا لا. علاش؟ مثلا Total، افتراضا غدا بغيتي ت investir في Total، ولكن Total جيتي تشوف les comptes consolidés ديالها، كتبان لك بلا، ولا كتشوف les comptes حتى individuels ديالها، كتبان لك بلا فرنسا كت générer 800 مليون و les autres pays كاملين كي générer 2 المليون. C'est une mauvaise affaire، حيت تقدر، en fait ما درسناش بعمق، mais قلت لك راه غير pays واحد كت générer منه هادشي كامل، فهمتي؟ وكنبقاو نحسبوا ce qu'on appelle par les KPI، واللي هما les indicateurs de performance. مثلا كتشد chiffre d'affaires تتقسموا على les، تشد مثلا chiffre d'affaires كتقسموا على les dettes، ولا je sais pas، ولا ال capital على les dettes، باش كتشوف شحال. حيت دابا مثلا انا الا جيتي انت غدا بغيت ندخل معاك شي projet وقلتي لي: شوف زياد، كن générer واحد chiffre d'affaires ديال 100 مليون، فاش جيت نشوف ال capital ديالك لقيت بلا ال capital ديالك اللي باش داخل راس المال ديالك داخل بمليون، ولكن حكايتك كاملة des dettes، عامرة ب des dettes، grevée des dettes، فهمتي؟ تبقى ما عمرنا نساليو من les dettes، فهمتي؟ C'est، فهمتي، c'est un indice qui، فهمتي، اللي يقدر يهربني. فهمت؟ المهم c'est un métier. هذاك خاصو واحد l'analyse وداك الشيء كامل، ومن مورا دوك les bilans داك الشيء كامل كي déposer و باش انهم يحطوا في الناسداك ولا يحطوا في اي bourse في العالم ديك الساعه. Voilà، تما هما ils décident فين غادي ت coter. و bien sûr عاوتاني فاش كتبغي ت coter، هادوك الناس اللي غي coter وك en bourse، ils ont عاوتاني des، فهمتي، ils ont عاوتاني des، زعما عندهم شروط. ماشي غير يجيو ندخل انا دابا حليت شركة auto-entrepreneur ندخل في ال CAC 40، c'est pas possible. خص واحد le chiffre d'affaires، خص une étude، اللي هما عاوتاني عندهم des équipes اللي كيدرسوا la cotation en bourse. فهمتي؟ D'ailleurs راه كتشوف LinkedIn des fois يقول لك مثلا شي واحد manager في private equity ولا شي لعيبة في شي domaine، كيقول لك: nous sommes ravis d'avoir accompagné l'entreprise كذا dans son process de cotation en bourse، فهمتي؟ Parce que هما كيدرسوها باش فهمتي، وكاينين وحدين كي accompagner و من هاد le côté وحدين من هاد le côté، فهمتي؟ وهاد الخدمة ما كيديرهاش دوك les cabinets اللي صراحة لحد الساعة ما كنعرفهمش شنو كيديروا concrètement، دوك ماكينسي، دوك PwC. Voilà. داكشي. هادوك لا، هادوك c'est des cabinets. كنقول لهم انا حيت عاوتاني جهلا مني كنقول لهم بياعه تاع ال PowerPoint، جهلا مني. وصراحة ماشي غير جهلا مني، حتى كنعرف، حيت دابا المشكل انا plus technique في الخدمة ديالي، ياك؟ وخدمت مع الناس بزاف تكنيك وداك الشيء، وكنخدم مع ناس اللي خدموا بحال قلتي لاصقين مع هاد الناس هادو باش يديروا واحد la fiabilité تاع ال projet. Moi c'est تقريبا plus كيديروا على حسب. Très bien، voilà، جيتي le point. Actuellement تاينا كنخدموا معاهم. Donc شوف، هما دابا باش تعرف، كاينين ce qu'on appelle par les Big Four، هما اللي جبتي Price، EY، KPMG، Deloitte. هادو تيتسموا les Big Four، اربعة les cabinets الكبار في ال conseil، فهمتي؟ وجبتي واحد النوع واحد اخر اللي هو BCG و McKinsey و Bain Company. هادو كيتسماو les MBB. Les MBB، MBB هي McKinsey، BCG و Bain and Company، فهمتي؟ هادو تيديروا le conseil en stratégie، فهمتي؟ هاد Price و Deloitte وكذا تيديروا كلشي، تيديروا حتى ال conseil، شوية conseil en stratégie، فهمتي؟ Mais ماشي بحال BCG. غنشرح لك شوية la différence. هو ان مثلا les Big Four كيديروا l'audit، الاخرين ما كيديروهش كاع. L'audit ما كيديروهش، فهمتي؟ L'audit contractuel surtout. هنا كنرجعوا la question ديال شنو الفرق ما بين comptable و expert comptable. كيديروا l'audit. L'audit فيه بزاف د الانواع. كاين l'audit interne كديرو وسط الشركه. بغيت ندير لك l'audit interne للشركة ديالك، كنشوف واش les processus مزيانين. مثلا انت خي انس كتحط، كتعامل ب des factures، انت شركة كتعامل ب des factures، وباش انك la facture دوزها وتخلصها خاصها تدوز من ال manager اللي خدام معاك ي valider ها، عاد توصل عند انس مول الشكاره. انا كواحد تيدير l'audit interne، j'audite هاد le processus واش ما كاينش شي خلل، فهمتي؟ هاد le processus j'audite واش ما كاينش شي خلل فين تقدر la facture ت modifier، فهمتي؟ و je fais ce qu'on appelle par des contrôles باش ن contrôler واش ديك la facture elle a été bien، زعما bien signée، bien datée، bien cachetée، et cetera، باش ما يكونش شي حاله غش، فهمتي؟ Bon، هادي غير وحده من بزاف. Le contrôle interne bien sûr que تي englober بزاف vraiment ديال الحوايج. وكاين ce qu'on appelle le contrôle interne، l'audit interne، كاين ce qu'on appelle par l'audit externe. قبيلة شنو درت اخي انس؟ درت واحد les comptes، الا عقلتي معايا، درت واحد les comptes consolidés تنسميهم، سميتهم comptes consolidés، جمعتهم، ياك؟ Supposons انا جيت في داك ال compte consolidé بعت مليار، زعما en fait حطيت مليار، كتبتها في l'outil ودخلت مليار. شي واحد ي vérifier موراك. واش غيجيو عندنا les investisseurs ولا لا؟ واحد الا شافوا ذاك الرقم، ولكن خاصهم validation externe. Voilà، l'investisseur ليس مسؤول على انه يجيب معاه شي واحد، حيت en fait ما يقدرش يجيب معاه شي واحد يشوف معاه دوك les comptes. يقدر en fait، حيت دابا l'expert comptable تيدير des missions ديال ال conseil، des missions ديال l'audit externe اللي هو l'audit légal، كنسميو l'audit légal بالقانون. غنجي ندير لك هذا l'audit بالسيف عليك. انت فايت هادشي في d'affaires، عندك les comptes consolidés، الدولة تجزم عليك انني نجي ندير هاد les comptes consolidés، زعما auditer، فهمتي؟ Bien sûr كيجيو ce qu'on appelle par les auditeurs externes. Les auditeurs externes, ce sont automatiquement الا كانوا هذاك اللي كيسني كي certifier، parce que شحال من واحد دابا غيدخل دابا LinkedIn ي taper auditeur، غيشوف شي auditeur شي Big Four ويلقاه ماشي expert comptable، يجي يقول لي زياد انت كتكذب parce que انا لقيت خونا ما عندوش expert، ولكن ما يقدرش يسني. فاش كيسني تتسمى il a certifié les comptes. L'expert comptable commissaire aux comptes inscrit، ها الفرق ما بين comptable و expert comptable، il doit être inscrit في l'ordre des experts comptables عاد باش يقدر يسني. Un comptable, il peut pas certifier les comptes، il peut pas certifier les comptes. هذا هو الحالة الوحيدة اللي ما كيقدرش un comptable يدير بحالو بحال un expert comptable، فهمتي؟ وهو هي الحالة المديره اكثر للدخل. En plus que un expert comptable, il a plus عنده ثقة اكثر لدى les clients. دابا انا نجي نقول لك انا expert comptable، اخر يجي يقول لك انا je suis comptable. Bien sûr que في les missions de conseil, tu vas les déléguer الا كنتي شي واحد اللي ما تيهتمش bien sûr ب les honoraires، parce que les honoraires d'un expert comptable ماشي هما les honoraires d'un comptable، parce que les compétences d'un expert comptable ماشي هما les compétences d'un comptable. وعلاش؟ Parce que l'expert comptable تيمشي يخدم مع شركات كبار، donc تيكونوا les honoraires ديالو باش تخلصوا كبار، sauf que la certification ديال les comptes ديالك تكون bien faite، فهمتي؟ Bien faite. واصلا l'autre ما يقدرش ي certifier les comptes، هذه راه باينه، قلناها قبيلة، parce qu'il doit être inscrit في l'ordre des experts comptables ودار un parcours القراية اللي bien sûr différent après ال master ديالو، différent على واحد عادي. Donc كيجيو هذوك les cabinets d'audit، la majorité ديالهم تي certifier عن طريق des experts comptables اللي كاينين في دوك les cabinets واللي تيكونوا inscrits في l'ordre des experts comptables واللي des commissaires aux comptes، واللي ها واحد الفرق واحد اخر، واللي ما كي réaliser وش des missions د ال conseil لديك الشركه. نعطيك مثال، انا KPMG، وحده من les Big Four، وانت انس انت هو Total. Donc كنجي انا كندير لك des missions د ال conseil. شنو هما des missions د ال conseil؟ Je te conseille مثلا تشري واحد الشركات X Y Z، je te conseille انك تشريهم، فهمتي؟ ملي كنعطيك ال conseil كنقول لك هاد الشركة راه مربحه، كان étudier دوك les bilans وال comptes résultats ديالهم، كندرسهم باش انت تدخل تشري دوك الشركات. ما نقدرش انا ن certifier les comptes ديالك، je peux pas les certifier. علاش؟ انت صاحبي داخل معايا كت conseiller ني وت certifier ني، وراك bien sûr تشوف شي حاجة تغمض عينك. كاين conflit d'intérêts تماك. هنا كتدخل ce qu'on appelle par la déontologie. Déontologiquement كاين واحد les règles de déontologie اللي ما يقدرش شي وحدين كيديروا ال conseil انهم ي certifier. داكشي علاش كتلقى بزاف د الشركات، الا taper تي مثلا درتي غدا في الشركة اللي انت خدام فيها ولا شي حاجه، درتي EXT مثلا، je pense في ال mail درتي Deloitte EXT مثلا، peut-être، فهمتي؟ حنايا نقمروا يكونوا جوج شركات، تلقى بلا Deloitte و cabinet واحد اخر. الا كانت شركة كبيرة عملاقة كتجيب deux Big Four، Deloitte. الا كانوا شركات، فهمتي، متوسطه كتقول لك Big Four حيت les honoraires ديالها طالعين، وكتجيب وحده من les moyens cabinets، فهمتي؟ Voilà. المهم généralement Donc قوة الاوراق وصافي داكشي. Mais مهم حيت خاصك كما قلتي الا ما تسينيوش دوك اللعيبات وكذا ما كتعطيش واحد ال crédibilité لديك الهضرة اللي كانت انت درتي في les consolidations. ديالك. دير اي حاجه، شي الشركة تسد غدا، تشد غدا، تسد غدا، تسد، parce que فهمتي les comptes هما qui font marcher l'entreprise. L'entreprise شنو كت chercher ديما؟ صحاب كت chercher انها تبقى على قيد الحياه، ديما التوسع. ولا بغيتي تزيد البنادم في ال primes ات وتزيد له في ال salaire وتزيد له في كذا، راه bien sûr que خاصها بالليل ونهار وهي كت certifier في les comptes، وفلان راه certifier نا les comptes ديال الشركة كذا، باش انت فاش كتدخل لجوجل كتلقى بلا les comptes لا داعي انك تقول عندك يكونوا مزورين، عندك يكونوا. Voilà، وبين قوسين éviter des conversations فات ملي كدير بحال. لكن بين قوسين هو راه تزوير زعما il peut y arriver. D'ailleurs راي dernièrement راه تشوف يبان لك بلا KPMG استراليا راه طرا لها كذا، فهمتي؟ راه طرا لها شنو طرا لها وشنو طرا لها، فهمتي؟ En fait كان طرا dernièrement واحد le conflit، هو ان حيت دابا في الاول، باش تعرف دابا انت اخي انس، باش تدخل باش دير، باش تقبل في شي شركه، كدوز entretien مع بزاف les candidats. هما براسهم باش يجيبوا شي شركة كيدوزو des entretiens، فهمتي؟ والواعر فيهم هو اللي كيديها. وحده فيهم que je، فهمتي، que je sais pas، ما نسيت عليها، مشات وتقربت les associés ودخلات وشافت les dossiers اللي مديبوزينهم les concurrents ديالو، مديبوزينهم les concurrents ديالهم باش يشدوا ديك الشركه. شافت les dossiers ديالهم ولعبات في les dossiers. هادشي ماشي confidentiel normalement؟